يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما شاء الله. أكرمك الله. أحسنت. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها. ما شاء الله. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ما شاء الله. وقيكم شرا. أكرمك الله. في عمرك. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. بارك الله في عمرك يا شيخ سلام. ما شاء الله بارك الله. ليؤدب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. بارك الله. أحسن. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. إن شاء الله بارك الله فيك. وكان الله غفورا رحيما. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي
الله كذا كذا ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك يا سلام. أحسنت. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. يا جمال يا شيخ صلاح. أحسنت أحسنت. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في هكذا الله الله بارك الله نوره وجماله. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها أحسنت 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 بارك الله في عمرك. وما يخرج منها يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من زادك الله نوره وجماله يا شيخ صلاح. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى ما شاء الله. عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض
عن سوء العين وقيتم شرا أكرمك الله. ولا ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسنت أحسنت ما شاء الله. إذا الله أحسن صوتك مزيد أكرمك الله. واستغفره إنه